حنا اليوم في هذا المهرجان كنحتفلوا بالزربيه تازناخت تاوزكيتيا، اللي هي جزء مهم من التراث ديال بلادنا وكتساهم في الاقتصاد المحلي بما في ذلك السياحة معلوم، وكتشغل 22 الف نساجه في هذه المنطقه. خصنا نعرفوا بان هذا المنتوج مطلوب بزاف من طرف السياح، من طرف الاسواق الاجنبيه، خصوصا الاسواق الالمانية والاسواق الامريكيه. من بعد هذه الزيارة غنديروا زيارة ديال مركز الدعم ديال النساجات اللي كيتنجز بواحد القدر المالي ديال 44 مليون درهم تقريبا. نسبه الاشغال وصلوا ل 60%، وهذا المركز غادي يواكب النساجات وغادي يوفر لهم واحد الخدمات في هذه المراحل كاملة ديال النسيج، خصوصا بالنسبة للمواد الاولية بحال الصوف ذات جوده عاليه. شكرا.